شاء الله يا رب يعجبه الغدا. والله ما عم بحسن اطبخ، والله دواء ما في، والله دواء ما تعبانة، والله تعبانة. ان شاء الله يا رب يعجبه الغدا. حطيت لك ختة عشان تاكل. ما بدي، ما بدي. يوم كل حرام سخنت الاكل، والله تعبان ما بحسن بسخن مرة ثانية. ما بدي امي، ما بدي، ما بدي اكل. ابني خليت عليك لا تحسبني يوم كل، والله تعبانة. يا اختي ما بدي اكل، خلص روحي انت، انا بدي باكل خلص. يا ابني لا تحسبني، خلص ماشي ماشي، خلص لا تحسب لا تحسب. لا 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 يا عمري انت، لا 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 ما هيك، لا معقول، معقول حب غيرك؟ لا لا حبيبي لا، لا والله ما في غيرك، لك انت بتسوي الدنيا كلها. ولا ألم صعب يا جماعة، الوجع ما بينطاق. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يعين كل مريض ويشفيه يا رب. ناخذ الدواء. يا الله خلصان الدواء، شو بدي أعمل؟ قالوا لابني لك جيب لي، انزل جيب لي اياه بالصيدلية. الوجع ما بينطاق يا جماعة. لا حبيبي لا والله ما في غيرك يا قلبي والله. معقول؟ معقول انت تصدقي؟ لا لا حبيبي عم تلعب والله باعصابك، عم تلعب باعصابك. لا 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 اطمني، لا والله ما في غيرك. اكيد اكيد. يا ابني شو؟ حبيبي بس لحظة، بس لحظة. شو بدك؟ والله تعبان يا ابني. عم بحكي تليفون، شو؟ بدي شو سكر خالص، والله تعبانة. حسبنا الله ونعم الوكيل، من شهرين جبت لك انا دواء السكر، من شهرين؟ ايه صح جبت لي، بس والله خلص، يعني دواء تعمل فيه، تشربوا دواء. شو محسبتيني يعني قاعد على مطبعة انا؟ ايش يا ابني؟ ايش اعمل؟ نهار للضغط، نهار للسكر، نهار للقلب، نهار للتمييع، نهار، إي والله خلص خلص ارحميني. ايش يا ابني؟ ايش اعمل؟ معك معك حبيبتي، بس لحظة لحظة بس لحظة. عيوني معك انت، معك معك بس لحظة. لك خلص روحي عندي تليفون ضروري هلا، هلا وقت دواك انت؟ خلص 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 لا تعصب يا ابني، ما بدي خلص، ما بدي كمل احكي. معك يا عمري. ايه حبيبتي شو كنا عم نقول؟ حكي يا ابني، ايش بدي اعمل؟ والله انا تعبان. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ابني وقتني والله، وقتني وقتني يا ابني، وقتني يا ابني، وقتني. وقتني يا ابني، وقتني. يا عمي والله ما بعرف شو اعمل، كلبسي ما بعرف وينه. جابون مو لبسات المرحومة. هذا مو وليد. معقول؟ أمي كانت تكتب مذكرات، المرحومة كانت تكتب مذكرات. شوف آخر المذكرات، شوف شو كاتبة قبل ما تتوفى الله يرحمها. اليوم ابني أخذني على السوق، اشترينا لبس وغراض للبيت، وما ترك شغلة إلا ما اشترى لي إياها، الله يرضى عليه الولد. روح ربي وقلبي رضيانين عليك يا ابني، إن شاء الله تمسك ترابي قلب ذهب، بواب الدنيا وبواب الرزق فتح بوشك يا ابني. اليوم ابني أخذني دورني وشمينا الهوا وما ترك مكان لما أخذني عليه، الله يرضى عليك يا ابني. بياكل همي وبيسأل علي دايما، وليش في زمك قليلي يا أمي. روح يا ابني الله يرضى عليك، وولادك يكونوا كويسين بحقك يا رب، مثل ما عم تسأل علي وتطلع علي. اليوم خلص دوا السكر، قلت له لابني خلص، الله يرضى عليه الله يرضى عليه، نط فورا نزل على الصيدلية بجاب لي علبتين. قال ايش بيلزمك اطلبي مني؟ الله يرضى عليك يا ابني، الله يرضى عليك، وتمسك ترابي قلب ذهب يا رب. يا الله يا الله شو عملت بحالي يا الله. الله يرحمك يا الله يرحمك يا ابني، الله يرحمك. أماه، لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي، فهل يكفيك حبي؟ الأم هي الحب الثابت الذي لا يتغير. كل من حولك يتغير إلا أمه. كل من حولك يهجرونك إلا أمه. كل من حولك في المحنة يتركوك إلا أمك. أمك التي لا يشبهها في الوجود أحد. أمك التي خلقت مرة ولا تعاد. أمك التي خلقت مرة ولا تعاد. كم سهرت لترتاح، وكم تعبت لأجل أن تنام وترتاح. أفلا تذكر، أفلا تذكر يوم كنت تنام بلا غطاء فتستيقظ على غطاء. أماه، خذي من صحتي ولا تمرضي، خذي من راحتي ولا تتعبي، خذي من بسمتي ولا تبكي، خذي من فرحتي ولا تحزني. الأم أيها الكرام التي وصى عليها رب السماوات والأراضين. ماذا يفعل الشباب اليوم بأمهاتهم؟ ماذا يفعل الرجال اليوم بأمهاتهم؟ بل بعض الشباب لا يرى أمه إلا في المناسبات، يضع رأسه ووجهه إما في التلفاز وإما في هاتفه. والله والله بعضنا، بل إن لم يكن معظمنا، يرى شاشة هاتفه أكثر مما يرى أمه. يقلب الصفحات على الإنترنت أكثر مما يقلب الذكريات والبسمات بجوار أمه. عندك. انت؟ ولا صوت. مين؟ ولا صوت بقول لك. انت بتطلع هون؟ ولا صوت. ايه خلاص بيطلع بدك. ما بتعرفي شو بعمل فيك اياها، ولا صوت. ايش في؟ مصاري مصاري، وين مصاري؟ يا الله تكذبي، وين مصاري؟ مصاري؟ بقتلك، وين مصاري؟ مصاري جوا هون في مصاري مش راتب ابني هدول، ها بس معلش. شي؟ هدول ادخل السحابة، غرفة النوم سحابة، تاني سحابة، أنا تاني سحابة بالنص صايرة، تحت في غراض جواتهم المصاري تحت. ايه هنيك بتاع المصاري، خذهم هدول ابني، ها معلش. ماشي. جوا السحابة، إذا ما لقيت. لا لا والله ما عم بكسب، ما عم بكسب. هون عم بكسب. ايش بدي انا دو مصاري لابني؟ خليه ياخذهم، خليه ياخذهم هدول لابني مثل بعضها. اشتغل فيه غيره. مظبوط والله يا حجي، كلامك صدق والله، في مصاري. ما بكسب ما بكسب ما بكسب، انا ما بكسب. الله يعطيك العافية، بس في كمان؟ ايه في. وين؟ في بالمطبخ، هدول مرت ابني عم تصمدهم. ايه كمان خدهم، انا ما معي، ما معي شغله، هدول هدوليك لابني، هدول لمرت ابني عم تصمدهم، كان بدك تشتري يمكن ما بعرف بدك تشتري. خدهم لهم. هون مطبخ. خلص ما عم بكسب، روح خدهم. ماشي. والله يا حجي كلامك ذهب، مزبوط. ستي الله يعطيك العافية، وإن شاء الله نسرقكم بالأفراح. سلامي بالسلامة. يلا خاطرك. لحظة لحظة لحظة، وين رايح؟ بالشباب بالشباب، هي هي وين رايح؟ خير حجي؟ لك يعني كله سرقة سرقة سرقة، يعني ما في اغتصاب؟ Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. يا مو يا على الله ما احلى هذا الشاب. ايش اسمه؟ يا نور الغندور، اسمه حلو والله. ايش احط له تعليق؟ ايش احط له تعليق في البيت؟ احط لك تعليق يا حلو. حرام تكون جوزي؟ حرام تكون جوزي؟ ايش احط له؟ ايه حكيني على الخاص معك. ايش اسمي؟ ايش اسمها في الفيسبوك؟ صفحة ايه؟ الصفحة الأمورة كايدتهم. تغشني شو حلو انت. شلونك امي؟ شو اخبارك؟ اهلين ابني اهلين. والله يا حجي انا بزعل عليك، يعني هون عم تقعدي لحالك وملل ووحده يعني شيء بيطقك، بعرف يعني الوحده صعبه. اي والله يا فلهيك انا معي شويه مصاري، بدي اخذ رايك بشغله، فتعطينا رايك وانا فورا بنفذه. تفضل يا ابني تفضل. عندك خيارين امي، بتريدي ابعتك على الحج تحجي وتستغفري ربك وهيك تتسلي وتتروحني شوي. اي والله الله يرضى او عليك. بتريدي نجوزك، العريس جاهز على فكرة، العريس جاهز، فبتختاري الحج ولا بتختاري العريس؟ اثنين. يعني ايش اقول لك هلا بصراحة يعني والله خجلان منك، يعني الكعبة ما راح تطير، موجودة بمكانها، بس من رحنا بنروح بنحج، بس يمكن العريس يطير يا ابني تتجوز. يبلاك في قتلك، يبلاك في قتلك ان شاء الله، يبلاك في قتلك ان شاء الله، يبلاك في قتلك ان شاء الله. مارد اول هاي مارد يخرب ديارك بحالك. مارد جنب كبير يخرب ديارك. حدا معقول حدا يطلب، معقول حدا يطلب جنب كبير؟ بدي دبدوب. يخرب دارك ان شاء الله انت معنا. اطرش. لك ولا ما يشيل مارد، ليش صار مارد؟ لك اطرش ومارد؟ يخرب دياره. دبدوب. الله يرحمك يا حجي، ما رأيت غير هالورثة؟ مصباح مش مصباح لا عندي حاجة برا؟ ما ورثنا غير مصباح علاء الدين. واطرش المارد. يخرب دياره اطرش، روح دكتور. اطرش ما بيسمع. يعني شو بده ينفذ طلبات العالم هذا؟ ايش ما بدي. مرحبا لا كيفك؟ حسين. شو هالدبدوب الكبير هذا؟ منين جبتي؟ منين يعني منين الدبدوب؟ منين؟ مصباح مارد. شلون يعني؟ كنت بدك عفلي مصباح علاء الدين. مصباح شو انت؟ مصباح علاء الدين. عفية ورثة. ورثة. معقول؟ ايه وهي مارد فركته طلع لي المارد، قلت له بدي طلب، نفذ لي اياه، جاب لي دبدوب كبير. ايه؟ ايه جاب لي دب كبير مارد. معقول؟ معقول هذا مصباح علاء الدين انت؟ لك ايه ما تصدق؟ لك ايه ايه جدك جدك جاب لي اياه مارد مصباح. يعني هلا اذا فركته انا بيطلع لي مارد؟ مصباح علاء الدين هذا تبع القصص القديمة، هو عنا. شو ما طلبت منه بينفذ لي؟ لك لك ايه ايه جدك جدك جاب لي اياه، ما تفهم يا ابني. بس انتبه ها، هذا المارد اطرش اطرش يخرب الديار واطرش. لك اطرش اطرش بتجوز انا. انت بس 5 دقايق اخذه اطلب منه طلب، طلب واحد، ممكن؟ خده يعني خده. okay يا اختي يطلب طلب، لك خده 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 كله كله، ما بدي اياه. لك 5 دقايق 10 دقايق خلص خده. والله احلى نانتي احلى نانتي احلى ناني. خده لو بس بدك اطلب ياكم علي تجبتوا على بعض انتم يعني تجبتوا على بعض. كتبتوه يخرب دياره يخرب دياره يخرب دياره بحاله. دبدوب دبدوب دبدوب. يا سلام يا سلام، هون مصباح علاء الدين. خلينا نجرب ما نخسر شيء. يا رب يا رب يطلع كلامك صدق يا نانتي. بسم الله الرحمن الرحيم. شو؟ انت المارد؟ شو؟ انت المارد؟ شو؟ مارد، انت المارد؟ ايه انا المارد. تفضل قول. يا سلام. طيب اخي شو انا ما طلبت منك بتنفذ؟ انفذ؟ مو تنفذ، نفذ. ايه ايه فهمت عليك. طيب بدي مليون، بدي مليون. كميون؟ لا لا اخي، كميون ما بدي، بدي مليون مليون مليون. ايه كميون كميون، ماشي امرك. مليون مليون مليون. كميون. مليون. كميون، مو بدك كميون؟ ما بدي كميون يا اخي، ما بدي كميون. لك؟ بدي مليون. ماشي كميون. مليون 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 يا اخي، بدي مليون. كميون، راح يحضر الكميون فورا. كميون. انت شو هالجربان هاد؟ هذا مارد هاد؟ معقول اقول له بدي مليون يعطيني كميون لعبة اولاد صغار؟ كميون؟ قلت لي كنت اطرش اطرش اطرش. انت انت ويا علي يا كميون عطاك كميون. كميون ايش قلت له؟ هلكني انا، قال له مليون مليون، قال لي كميون، وبالاخير جاب لي كميون. كميون يخرب دياره. ليش ما في؟ ليكو بالي مشتاق مشتاق، قلت لك اطرش، قلت لك اطرش. انا بدي كم يوم؟ جيب لك كم يوم. يعني انا يعني انا معقول يكون بدي دب كبير؟ طيب اذا ما بدك دب كبير شو كان بدك؟ ما فهمت ها؟ شو بدك؟ ايش ما فهمت؟ الو؟ ما فهمت. شو بدك؟ إذا عجبكم الفيديو حطوا like. Like.